الجهة الجنوبية للجمهورية اليمنية تقع أجمل الجزر سقطرى بكل مكوناتها التي جعلت من منظمة اليونسكو تدرجها في عام 2008 ضمن قائمة التراث العالمي تقديراً لتنوعها البيئي النادر. وقد اعتاد السكان هناك العيش في السهول، واتخذوا من حديبو والتي كانت قديماً تسمى تمريدة عاصمة لهم، وفيها يديرون حياتهم محاولين توفير احتياجاتهم البسيطة. المرأة السقطرية صراحة اللي أشوفه أنا مكافحة، يعني قد تشتغل أحياناً في برع في عمله، قد أحياناً في بعضهم يشتغلوا في الزراعة، يزرعوا، يعني يجوا من البيئة من عملهم عندهم زراعة، يعني يحبوا هذا الأشياء، يحبوا شغل الزراعة أكثر شيء، يزرعوا في بيوتهم الأشياء دي، تيجي تحفر، شوف لك تحفر ودي، وفي شفت بالبساتين برضو ما شاء الله شغالات يشتغلوا، يعني يحفروا عشان يزرعوا النخيل، يزرعوا الطماط، يزرعوا الحاجات دي، الأشياء اللي بيقدروا يستطيعوا، لو حاجة لاقوها فيها زراعة يروحوا يزرعوها. يعني المرأة السقطرية صراحة مكافحة. وعلى مساحة 3650 كيلومتراً مربع يبحث الجميع رجالاً ونساء عن فرص الحياة، وليس لديهم غير مجالات وأماكن محدودة إلى حد كبير: الرعي، الزراعة أو التجارة. وقد مرت إيمان على كل هذا ولم تجد في إحداها الاكتفاء الذاتي. الاسم إيمان سعيد سعد حسن، العمر 45 سنة، الحالة الاجتماعية متزوجة ومنفصلة عن زوجي، وعندي 4 أطفال، 2 أولاد و2 بنات الحمد لله، ومن مواليد سقطرى، ويعني متربية في عدن. المستوى الدراسي يعني من 8 ما كملتش الثانوية لظروف خاصة. أنا عن نفسي كنت أشتغل أكثر من يعني حق دوامين، لكن ما ساعدتنيش الظروف والوقت ما يساعدنيش، يعني عمل البيت وعمل الشغل بالبيت شغل برا، يعني ما سمح ليش، والظروف أحيانا تجبرك. كنت بدأت صراحة البداية بدأت كده، يعني كنت أشتري يعني شراب من الدكان وأخلطه مع السكر وأعبيه بأكياس وأحطه في الثلاجة، وكنت أبيع للأطفال يعني في البداية، وخرجت منه يعني أتنقل مكان لمكان، لما يعني ما يعجبنيش كده أشوف الراتب ما يناسبنيش دي أخرج كده يعني لمكان أفضل. في الحضارات القديمة اعتبرت سقطرى مركزاً مقدساً لجميع شعوب الأرض نظراً لتواجد البخور فيها، وعطرت المعابد في مصر وبابل ومملكة حضرموت وسبأ بما تنتجه الجزيرة من أشجارها النادرة، لكن ذلك أفل ليصبح مجرد أقراص صغيرة لا تجد نساء سقطرى مكاناً لبيعها غير الطرق الترابية.
يعني أشتغل الحاجة، يعني الحاجة الحلوة والحاجة يعني الطيبة اللي يعني تجذب الزباين، يعني وتكون حاجة حلوة وتكون مضمونة، لما يشمها قد تطلع ريحتها حلوة. يعني وعندي زباين يعني خاصة يعني لي، زباين يعني أصلح لهم ويثقوا بحق البضاعة ويثقوا يعني بالحاجات اللي أنا أسويها بيدي دي. وفي بخور بعضه أنا أشتريه جاهز، وفي بعضه أنا أسويه بيدي يعني. و... وتكون يعني شغلي ده كله يعني بإخلاص، يعني لما تكون البضاعة يعني الشيء الحاجة لما تعملها حاجة مخلصة يعني تكون يعني متقنة، يعني الله يبارك لك فيها صراحة. طبعا في أحيانا في أوقات يكون السوق بارد، ما فيش يكون داخل يعني تمام، صح إنه صعب لكن الحمد لله ما فيش يأس، يعني هذه كلها أرزاق مكتوبة من عند الله. الواحد ما ييأس، يعني يكون إنه خلاص إذا ما فيش داخل يعني ما فيش السوق بارد وتكون خلاص يعني الحياة وقفت، لا الحياة ما وقفتش على هذا الشيء. هذه أرزاق مسجلة من عند الله. في يحصل حاجات يعني تكون يعني سبحان الله تجيك لك أزمة، تجي لك ضيق، يعني تروح طبعا تتسلف يعني هذا. رغم إنه السلف يعني صعب شوية، تسديد بيكون يعني برضه صعب، لكن الحمد لله تتيسر، أتسلف وأسدد ديني. يعني لو سمد لاقيت دخل بسرعة أسدد الدين سرعة حقي، يعني أسدده بسرعة يعني عشان ما يكون علي دين يعني. وأكثر شيء هو اللي يضيق عليك وهم دي لما صاحب الدين اللي تدين منه يسألك. كده شوف أصعب حاجة تكون لما تكون يعني تخرج من عمل تجلس فترة داخل البيت بدون عمل، يعني دي شوية صعبة، يعني صعب تلاقي عمل آخر بسهولة. يعني في احتياجات يعني أساسية تكون تحتاجها، أنت ما عندكش القدرة هذه اللي تشي. وثانيا لما تكون يعني برضو في العمل تكون الراتب عاده ما قاش نهاية الشهر، أحيانا نص الشهر تكون في ضغوطات، في أشياء تشتريها أساسيات حق البيت مثل الأكل يعني الشراب تكون ما فيش، يلا تروح أحيانا تضغط على نفسك ولا تروح تقدم سلفة عشان يعطولك قبل الراتب ما يجي عشان تشتري الحاجة اللي أنت تشتريها. تكون في أشياء صعبة صراحة، وأكثر شيء صعب الجلسة في البيت هذه مش حلوة. هلا إيمان، هلا حياك الله قلبي يا مرحبا. بعد مغرب مر علي بعد مغرب، مر علي بعد مغرب انك اني دقع لازم 10 درهمش. هلا قلبي، وعليكم السلام. خلاص تمام قد حنش قاعر يا قد حنش قاعر امر عليش. رغم الظروف هذه الصعبة كلها دي برضو أحاول إني أدعم نفسي بنفسي، أروح يعني أخرج مجلس ما يأس، يعني أروح أفتش يعني عن شغل واصل يومي، أروح أدور شغل عشان إيش، أو حتى كان اتصل على صحاباتي على شيء لو في لاقيت شغل ولا ما شغل كذا، يعني حاجة شيء أواصل، يعني ما يأس إني أجلس في البيت دي، لأن الجلسة في البيت أني صراحة تحبطني، ويعني وافكر باشياء يعني كثيره يعني كحلم، يعني لو والله سخر لي وقدرت اكون نفسي، يعني قدرت اكون مبلغ كذا يعني من المال، هو مستبعد سبحان الله انه يعني انه يكون عندي حاجه اني لنفسي، بس بحاول بقدر ما استطيع. لو والله سخر لي ودعمني الله سبحانه وتعالى من عنده، يعني اني يعطيني القوه كذا اني اشتغل كذا زياده، يعني فوق هذا أجمع شيء، أفتح لي حاجة نفسي أفتح لي حاجة مشروع خاص فيني، أكون يعني أشتغل عليه وأقيم نفسي بنفسي، ويعني ويكون فرق شاسع بين يكون حاجة خاصة له وحاجة يعني ويكون شغال عند الناس.
أراد برنامج حيث الإنسان الممول من مؤسسة توكل كرمان إعادة جزء من الاعتبار لمهنة كانت يوماً سر السعادة في الجزيرة، وبدأ بجمع إيمان مع تاريخ جزيرتها، وقد تطلب ذلك جلب أدوات المشروع من خارج الجزيرة. بدأ البرنامج بتنسيق كل الجهود داخل وخارج سقطرى لتنفيذ المشروع في وقت قياسي. أحضرت البضاعة من عدن والمكلا، وتمت عملية شحنها للوصول إلى متجر استأجره البرنامج لإيمان. ولأن تجارة البخور والعطور لن تكون كافية لتدير الفتاة حياتها، فقد وفر لها البرنامج سلعاً أخرى تجعل من متجرها مقصداً للكثير من الزبائن. الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبداً إنسانك، حين ترى من فعلك أثراً فالأسعد أنت في أعماق
الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك ايمان؟ الحمد لله بخير، كيفك انتي؟ والله كويسه الحمد لله. ايش بقول لك؟ بتجي معي بكره العصر في افتتاح محل. افتتاح به. فين المكان؟ خلاص تعالي بعدين اني قدني بروي لك المكان؟ الطريق. تعالي معي انتي. بتجي معي؟ تعرفي المكان يعني؟ ايوه عارفه المكان. باقي ايوه تمام خلاص ابدأي باقي معي. خلاص. ترى كيف تمكنت بيقينك ستحقق وها هي إيمان تجد طريقاً جديداً في جزيرة طافتها بحثاً عن مهنة ليوصلها المشروع إلى مدينة حديبو، وتحديداً إلى حي 26 سبتمبر الذي تعيش فيه وتحلم تحت سمائه. كل إيمان أن النور هو الأبقى والقادم ليس كما كان. أسعد أنت في أعماقك شيء خير. شعوري كان صدمة والله. يعني لما رحت اتصلت علي صاحبتي وقالت لي في محل بيفتح جديد بنروح نشوفه. قلت يلا خلاص بنروح نشوفه. جيز البنات مع بعض بنروح. وهناك قلت بالمرة قد بعرض يعني خدماتي لصاحب المحل، وهو يشتي عطور ولا بخور بتعامل معه كذا، يعني لو يشتي يعني أورد له. فجأة يعني كنت واقفة زي الجماعة الناس الحاضرين منتظرة على افتتاح المحل، وفجأة تظهر لي طفلة بيدها ظرف تسلمني إياه. لما فتحت الظرف لقيت اتفاجأت إنه إيش الظرف ده في اسمي مسجل يعني لي، والمحل هو تبعي. هنا صراحة شعور صراحة لا يوصف صراحة، إنه يعني بالنسبة لي صراحة كذا يعني الدموع بتخرج حتى يعني اتفاجأت، وأني مش مصدقة إنه يعني أخيرا يعني رغم إني يعني كنت أتكلم لما كانوا يقابلوني يعطوني مقابلة قلت زي الآخرين، يعني يعطوني أسئلة ودي وأجاوب عليها. ما توقعت إنه بيوصل الموضوع لهذا الشيء اللي شيء ولا الحلم اللي يعني أحلم فيه من أول. هذا شعور خلاص أنك تستسلم يوما ما سيقولون ترى كيف تمكنت بيقينك ستحقق ما لم يتحقق. إضافة لذلك يعني كنت أول لما أشتري الحاجات مواد العطور مواد البخور مواد الأخضرين كذا، يعني كانت تستصعب علي قليل. أما الآن سبحان الله ما دام كان عندي دخلي الخاص وعندي محلي الخاص، بشتري الحاجات اللي أشتريها بارتياحية، بكون أني بطور نفسي وبعمل نفسي وبحاسب لنفسي عشان ولا حد يحاسب لي، حاسب لنفسي أنا. نشكر برنامج حيث الإنسان ومؤسسة توكل كرمان لدعمهم السخي للناس المكافحة. حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.